مصر. بس تعال نشوف مستر كولر قال ايه، وكابتن محمد الشناوي كابتن النادي الاهلي قالوا ايه في المؤتمر الصحفي الخاص بمباراه بكره ان شاء الله سيراميكا كليوباترا. ونرجع تاني مع الكابتن عبد الله جلال. Freuen wir uns, wenn das Stadion voll sein wird und ja, unsere Fans uns anfeuern, damit wir so richtig Energie haben. كلمة تحضير كلمة كبيرة شوية عن اللي احنا بنشوفه بقالنا يومين. احنا لعبنا ماتش قوي جدا يوم الجمعة، يوم السبت اتمرنا في جدة، احنا لسه جايين امبارح بالليل متأخر، اتمرنا تمرينة واحدة في جدة، تمرينة الناس اللي ما شاركتش في الماتش بتاع يوم الجمعة، واللعيبة اللي شاركت كانت في فندق في الجيم بتعمل استشفاء، اتمرنت مع مجموعة صغيرة يوم السبت، بعد كده سافرنا لسه جايين امبارح بالليل. النهاردة اللعيبة اللي شاركت في الماتش هتنزل معانا التمرين النهارده، لكن التمرين ما يقدرش ان هو يبقى تمرين شديد او قوي، لان احنا لسه في مرحله الاستشفاء واعاده البناء البدني عشان نقدر ان احنا نلعب ماتش بكره مره ثانيه. ففكره الاستعداد او التحضير دي يعني هتبقى فيها صعوبه كبيره جدا في ظل هذه الظروف، لكن احنا بدانا بالشكل النظري، اتفرجنا على فيديو فيه عن تحليل لماتش لفريق سيراميكا، وانا قلت اللعيبه بشكل واضح، واللعيبه متهيألي مدركه ده جدا، فريق سيراميكا فريق قوي جدا، فريق محترم جدا، بيلعب كره كويسه، هيحتاج مننا مجهود كبير جدا عشان نقدر ان احنا نجاريه بكره، هنقدر محتاجين تركيزنا يكون 100%، محتاجين ان احنا نكون ذهنيا وبدنيا في اعلى مستويات عشان نقدر نتخطى فريق بالقوه دي. وده اللعيبه عارفاه واحنا عارفينه وبنحاول ان احنا نتكلم فيه طول الوقت من اول ما وصلنا هنا. بنتمنى بكره، ودي نقطه قوه لينا محتاجينها بكره جدا، هي الجمهور. نتمنى ان جمهور النادي الاهلي يقفل الملعب بكره، لان هو ده اللي هيدينا طاقه ان احنا نقدر ان احنا نضغط، ان احنا نقدر ان احنا نتحرك، ان احنا نقدر ان احنا نطلع من الحاله دي بسرعه، وان احنا نكون في احسن حاله. سلاح قوي جدا سلاح جمهور النادي الاهلي، وبتمنى ان هو يكون معانا بكره، ان ده هيفرق معانا كتير. So, dass wir natürlich ein großes Kader haben und dementsprechend ja, wird es morgen sicher auch die eine oder andere Änderung geben. Aber das ist noch nicht für heute schon vorgesehen, dass wir das schon kommunizieren. Wir werden das dann kurz vor dem Spiel mitteilen und dementsprechend eben wissen unsere Spieler, was zu tun ist und kennen diesen Rhythmus, weil wir schon seit Wochen in diesem Rhythmus spielen. Und dementsprechend gilt es, sich zu konzentrieren und das abzurufen, was wir müssen, damit wir schlussendlich dann als Sieg vom Platz gehen können. اعتقد ان احنا مع حضرتك حق، لكن احنا لعيبتنا عندها خبرات كبيره جدا انها قدرت تقدر تتعامل مع رتم زي كده، دي مش حاجه جديده عليهم. احنا من السنه اللي فاتت واحنا تقريبا الموسم اللي فات برضه كان بيجينا لحظات كده في الموسم كنا بنلعب بالريتم ده، لعيبتنا متعوده على الريتم ده وعارفه تتعامل معاه ازاي، عندهم الخبرات كيفيه التعامل مع الريتم ده. لكن احنا بنحاول طبعا هنطلع احسن ما عندنا بكره بالتأكيد. احنا عندنا قائمه كبيره جدا من اللاعبين، فيها لاعبين كتير مميزه، فبالتاكيد بكره هيبقى في تغييرات او تعديلات في التشكيل او ناس هتلعب لاول مره، لكن ده مش مكانه النهارده ان انا ولا وقته ان انا اقول قبل المباراه مين موجود ومين مش موجود او تشكيل. التشكيل بيتم اعلانه قبل المباراه مباشره، لكن في النهايه اي 11 هيتم اختيارهم للمباراه انا متاكد واثق فيهم وعارف ان هم هيقدروا يتعاملوا ازاي مع الموقف اللي احنا فيه والضغط ده، لان خبراتهم تسمح بده. اهم حاجه بالنسبه لي هي بكره هتبقى عنصر التركيز، نقطه التركيز دي هي اهم حاجه، ان اللعيبه تبقى في قمه تركيزها وتقدر تطلع كل ما عندها عشان تقدر تتخطى ماتش صعب زي ده. اكيد طبعا المباراه احنا عارفين ان المباراه بالنسبه لنا يعني مباراه صعبه جدا، واحنا عارفين فريق سيراميكا كويس جدا لسه لاعبينها من قريب، وزي الكوتش مال احنا لسه واصلين امبارح بالليل. احنا دلوقتي بنحضر المباراه، يعني اتفرجنا على الفرقه النهارده وعندنا تمرين النهارده وبنحضر بشكل كويس، واللعيبه بتاعت النادي الاهلي عارفه المباراه صعبه وده اللي احنا اتكلمنا فيه، وعارفين البطوله دي مهمه بالنسبه لنا ومهمه للجمهور، عشان كده احنا ان شاء الله ربنا يكرمنا بكره ويوفقنا ونصعد للنهائي ان شاء الله.